كرونيك بالدارجة هو نسخة ناطقة بالدارجة ديال البودكاست كرونيك دو لا سيتي. قررت نبدا بودكاست بالدارجة حيت كان من المهم نهضر مع الضيوف ديالي المغاربة باللغة الأم ديالنا اللي هي الدارجة. الموضوع ديال هذا البودكاست هو لا سيتي بالمعنى الأصلي ديالها اللي عطاوه ليها الإغريق القدامى، هو مجتمع المواطنين الأحرار والمستقلين، لا كوميونوتي دي سيتويان ليبر اوتونوم بالفرنسية. هاد التعريف ديال لا سيتي كيخلينا نوعاو باللي هاد الأخيرة ماشي هي غير الديور والشوارع والزناقي، ولكن هي بالأحرى الأفراد اللي كاينين فيها اللي هما حنا. غادي نكونوا غالطين الا ظنينا بلي المهندسين هما الوحيدين اللي كيبنيو لا سيتي. لا سيتي كيبنيها المقاول وعالم الرياضيات ومول الطاكسي والانثروبولوج والمخرج والكاتب وكل فرد فينا. الهدف ديال هذا البودكاست هو نسمعوا التجارب ديال ناس مختلفه مع لا سيتي، واش هاد الاخيره كتخليهم يعطيو معنى للحياه ديالهم، كيفاش كيشوفوا الدور ديالهم فيها وباش كيساهموا فيها. وبين قوسين فالكلمه ديال سيتي ما عندهاش مقابل في الدارجه ولا حتى في العربيه، داكشي علاش لجأت لكلمه سيتي اللي هي كلمه فرنسيه. الضيفه ديال الحلقه الخامسه ديال الكرونيك بالدارجه هي أميمة زكري أجراي. في هذه الحلقه هضرنا على البودكاست ديالها قدات، اللي بالمناسبه هو من لي بودكاست اللي خاص الناس اللي كيهتموا بالمحتوى الدارجافون يمشيو يتصنتوا ليه. هضرنا كذلك على شنو يقدر يخلي الانسان يبدا بودكاست ولا شي نشاط من هذا النوع اللي ما عندوش بالضروره علاقه بمجال التخصص ديالو، وعلى شنو هو الجديد ديال قدات اللي ما بقاش منحصر غير على لي بودكاست، وانما ولا كينظم ورشات في ميادين مختلفه، واللي ثلاثه منهم يكونوا في هذا الشهر. المهم بلا ما نطول عليكم نخليكم تصنتوا ليبيزود. بون ايكوت. مرحبا بك. مرحبا. شكرا إلياس على الدعوة. الله يبارك فيك. دونك انا فرحان بزاف حيت قبلتي بالدعوه جوستومون، و جو سوي ان فان كيما قلت في ديك المره. Très gentil. سو بون جينيرالمون باش كنبدا البودكاست سي نبدا اون بيوغراف زعما اون نوت اوتوبيوغرافيك من عندك. نعرف فراسي. وي عرفي بنفسك براسي. الا سمحت. alors باش ندير ملخص قصير. نبدا على الحياة ديالي حتى لهنا. دونك سميتي أميمة، عندي 28 عام، من مواليد مدينة القنيطرة. دونك تزاديت كبرت، وفاش ديت الباك ديالي فوالا في الثانوية مغربية في شعبة الاقتصاد. درت بحال بزاف الناس أقسام التحضيرية، وجيت قريت في فرنسا. وبعد هاد لي كلاس بريباراتوار دخلت المدرسة عليا ديال التجارة. وهكا في الأول كان عندي واحد الإلمام، وباقي عندي إلمام بالشؤون الثقافية وخصوصا بالعالم ديال السينما. دونك في الأول ديال التجارب المهنية ديالي درتهم في هذه المجالات. بعد لي ستاج، بعد الخدمة الأولى في شركة توزيع ديال السينما، بعد وصلت لواحد الحد اللي كنت كنحس برا ما خصني حاجة أخرى باش نتطور. وجو مشي تورني فيغ العالم ديال لو كونساي. دونك كنواكب وكنرافق شركات مع ناس اخرين، كنانترفيان زعما كفريق باش نحلوا اشكاليات اقتصاديه و متعلقه بالمانجمنت، دونك التدبير ديال شركات كبرى. وهاد الساعه لا قيادتي في هذا الشيء، ولكن كما عارف عندي ديما واحد الالمام بنشارك الناس شي حوايج، بانني نكون انا مبدعه، نخلق محتويات. باقي عندي علاقات وطيده في العالم ديال كما قلت لك الثقافه والسينما. كنعاون بعض الاصدقاء اذا كان ممكن بعض المرات في لي دوسيي ديالهم، في لي بريزونطاسيون اللي يقدروا يديروا بور دي ابل دوفر. وهكذا داك الرغبه ديال انني ندير شي حاجه دفعتني انني نخلق قادات اللي هو البودكاست اللي كتعرف هذه دابا سنه.
باراليلمون هابي دونك دوزنا بيرثداي. وحدات مع شكرا يلا احتفلنا بها. دونك عام ديال القادات والهدف هو نكملوا في التطوير ديال هذا المنصه. وي كنت سمعت بودكاست ديالك مع يوسف العلالي. وي تجربة c'était قلتي comme quoi راه c'était le conseil c'était un choix plus pragmatique حيت bon كان خاص تبقاي في فرنسا etc. ou comme quoi le cinéma c'était la passion de base ديالك. و سي صا مازال ما شفت دايوغ رحلة كنت باغي نشوفو البارح مي سا الرحله اريفي كيفاش. ترو. وي Ouais. جو بونس قصير دغيا تقدر تشوفها ما عقلتش واقيلا شي 53 minutes ياك. 52 دقيقه. مم. هو زعما تقدر تقول روبورتاج وثائقي تعمل يا يو ان مونتاج بوستيريوري يعني ما كانتش كتابه قبليه على حساب لا ماتيير اللي كانت عندنا حاولنا نركبوا ونحاولوا نخيطوا بين بزاف ديال لي زانترفيو اللي كانوا عندنا مع فنانه حول فكره العروبه كيفاش الناس وخصوصا لي زارتيست في العالم العربي كي وسي نشطاء في عالم الثقافه كيفاش كيشوفوا راسهم في هويتهم في هاد الدول واش كيشوفوا انها كاينه صله بيناتنا بين واحد خدام وعاش حياته كامله في المغرب وواحد عاش حياته كامله في الاردن. كنقولوا بزاف د المرات عامل اللغه ولكن كاين لهجات مختلفه. فاش كنتلاقاو فاش كنبتعدوا كيفاش هاد لو سي اون بو دير هاد الهويه المركبه ولا بوتيتر هيريتي ولا بوتيتر فانتازمي ديال العروبه كيفاش نقدروا نعرفوا بها اليوم في فتره معاصره مختلفه على الايديولوجيات اللي دازوا قبلا. دونك هذيك هي الفكره ديال الرحله. اوكي جود. دونك بون ديما كان عندك علاقه بلا كولتور ولا نقدروا نقولوا كيفاش نسميها l'extra l'extra professionnel entre guillemets ولا ما عرفتش كيفاش نعبر exactement mais شي حيت الا حاجه qui قلتي اكسترا complète وي سي سا qui complète le cursus ou le métier de base qui est ويك اللي غادي تجي تعطي واحد المعنى اكثر اللي غادي تجي تسمح لك انك دير علاقات مختلفه مع ناس اللي ربما ما غتلاقاهمش في العالم ديال الشركات اللي غتعطيك حيويه فكره ايضا على كيفاش تشوف العالم بطريقه اخرى بعين اخرى. لان في العالم فوالا الاقتصادي الرأسمالي كيكون واحد الفكرة ديال المنتوجية وديال السرعة وفي الأداء وكيكون هذا هو الحافز وهذا أنا كنشوفه حتى هو عنده نقاط إيجابية كيخليك أنك تفكر وأنك تحل المشاكل بواحد السرعة وبواحد التقنية. وفي العالم الفني غادي تطرح تساؤلات اللي ما عندكش الوقت أنك تطرحها في الخدمة اللي عندها صلة بالحياة صلة بالأحاسيس وميدان فين تقدر جوستومون تعبر على لي زيموسيون ديالك اللي مسموح انك تطرح هذا النوع من التساؤلات يعني كونتريرمون لو موند بروفيسيونيل اللي يقدر يكون بلو فروا plus technique plus froid بلو تكنيك اللي فوالا كاينين المحادثات الشيقه اللي كدار في العالم الفني اللي ربما ما عندهاش بلاصه في عالم الشركات. وكل لو انا كنشوف زعما انه ماشي ضروري يكون تضاد تام بيناتهم. حيت باقا عاقله واحد النهار كنت مع هاجر شقيري اللي كنت معها في اونوريون وكنا اون ايتي فريمون ناشطين قبل ما نديروا رحله وقبل ما نديروا البروجي دو اونوريون تور لان الرحله هو فقط نتيجه من العديد ديال الحوايج اللي نتجنا مع اونوريون في ديك الفتره ديال الرحله اللي درنا في 6 البلدان. كانوا ايضا دي زارتيكل مقالات كتابيه كانوا ايضا دي زاتوليي دونك دي وركشوب اللي درنا سور بلاص. كان عمل اوسي بصري ديال لي فوتوغرافي اللي دار مهدي الدريسي. كنا تلاقينا واحد الموزعه ديال الافلام كنا باقيين بغينا نهضروا لها على رحله
وكنا كنقلبوا على فين نقدروا نحاولوا نبينوا الفيلم ونتلاقاو مع الناس باش نناقشوا معاهم. و جو بونس كو هذيك فريمون نبقى عاقله عليها بزاف، لانها هي تفاجات قالت لنا انا ما فهمتش نتوما دايرين مدرسه ديال التجاره، دونك عندكم واحد الالمام بلا فالور اللي هو عندكم لا فالور اللي مونيتير فينانسيير، كتشوفوا القيمه في الماديات، وهادشي اللي كديروا فيه دابا وعنده واحد القيمه اللي كاليتاتيف، واحد القيمه اللي هي روحيه، ماشي جاتها كونتراديكسيون ما يمكنش. اي جو بونس كو انا بعدا ما فهمتش السؤال، زعما ما فهمتش فين هو المشكل، علاش زعما ما يمكنش نكونوا بلو كومبلكس كو سا. انا كنظن ان الانسان عامر تناقضات والحياه عامره تناقضات، وزعما نقدروا نفكروا في شي بطريقه ولا غد ليه تبدل لينا الرؤيه في التفكير و honnêtement je vois pas où est la contradiction. Ça non, je vois pas. Donc je te OK, good. Donc c'est ça, Morad Chikamel, tu as fondé Qaddat. Bon, Qaddat اللي كلشي كيقول عليه que c'est un podcast féministe. انا سمعتها انا قالوا لي الوا غودوين فهمت ابليكات اي انترفيو ديالك غتسمعي واقيلا فيمينيست. دونك سي سا هي تقالت لا نوسيون دو فيمينيسم تجبدات. ما عمري ما قلتها انا، ما عمري جلي جامي بروني. وي جوستومون حياتي الشخصيه زعما ما عنديش اشكال انني نقول كندافع على انه يكون واحد تكون une égalité entre non seulement une égalité mais une équité بين النساء والرجال في عالم. مازال ما طرحت السؤال. ولكن قدرت زعما تقدر تقلب فين ما بغيتي في لي ريزو، هذا ما كاين حتى بلاصه وي نو نسائيه. وي سي سا. دونك انا قلت هادشي اللي كيتقال على البودكاست ديالك، واش tu es à l'aise avec سيت اتيكيت لا، واش كتعجبك ماشي واش فوالا واش tu es à l'aise avec ça ولا سي ان اكسيدون. لو تروك انه النهار اللي قالوا لي في المغرب قادات نتوما نسويات، ما قالوهاش ليا بانه قالوا لي بحال معيوره. سي سا. وما فهمتش فريمون، ما فهمتش. جدي احنا المنصه ديالنا هو نسلطوا الضوء على النساء اللي ما كنشوفوهمش، اللي ما كنسمعوش اصوات ديالهم قليل، انهم يسمحوا لدوك الناس اللي كنعطيهم الكلمه ديجا هما يثقوا في ذاتهم، تكون عندهم اوسي في لور بورتفوليو بتيتر دي فيديو ولا دي بودكاست اللي يقدروا يكومونيكيو على ذاتهم، حوايج اللي بزاف العائلات ما مرتاحينش معاهم. وفي نفس الوقت كاين اوسي واحد ليفي ديال الامباورمنت، يعني النساء ولا الرجال اللي كيسمعوا البودكاست ولا كيجيو لي زاتولي كيقدروا انهم حتى هما يشوفوا راسهم في دوك الامثله، يحاولوا يكون عندهم ادوات اكثر، ويحاولوا يكبروا الطموحات ديالهم، يشوفوا الناس فين وصلوا وتعطيهم واحد التحفيز باش حتى هما يحققوا الذوات ديالهم. حنا المهم بالنسبه لنا وحنا كنشوفوا انه العالم كيفاش كاين اليوم ماشي ما متوازنش، وهذه سي زعما سي با ان سكري دو بوليسيان، زعما سي بلو ان سكري بير بيرسون، ماشي سر، كلشي عارف انه اليوم في العديد من الميادين غتمشي للبرلمان غادي يبانوا لك قل ديال النساء اللي كياخذوا القرارات. غتدخل للدار عاده شكون اللي عندك الفكره، شكون اللي كيطيب وشكون اللي كيقرا الجريده، عندك واحد الصوره نمطيه اللي حتى الان باقا كتعاود وما كتعاودش غير في المغرب. زعما هاد اليقظه اللي كنشوفوا اليوم في وسائل الاتصال الاجتماعي ماشي ما كتخش غير المغرب وماشي والدات اليوم، يعني كانوا دي فاغ دو فيمينيزم اي ديفونس دي دروا شحال من مره. دونك باش نرجع للسؤال ديال واش منصه نسويه كمنصه اللي كتطمح انها ماشي واش سيتي بلوتو واش tu es à l'aise avec واش ما كديرونجيكش هاد القضيه كيكون هاد ليتيكيت. انا اللي كيديرونجيني
هو انهم الناس اللي كياخذوها معيوره، لان كنقول علاش ما تسائلوش شنو هو تعريف الكلمه، شنو معناها. مي انا ما عنديش مشكل مع هاد اللقب الا بغينا نقولوا. خصني انا المهم هو الناس يفهموا شنو هو الدور ديالنا وكيفاش كنتخيلوا بلاصتنا ما بين العديد من لي باج اللي كاينين، ولا بزاف ديال المنصات اللي كاينين، ولا بزاف ديال لي ميديا اللي كاينين. انا بالنسبه لي حنا اليوم اوني با دون اون ابروش ميليتانت، يعني كاين بزاف د الجمعيات اللي داروا خدمه زوينه بزاف في المغرب، وكاين جمعيات باقيين كيكملوا هذا النضال، ومهم انهم يكملوا بطريقتهم. مي حنا سي با لو بارتي بري اللي خدينا، عندنا حنا طريقه اخرى باش كنحاولوا حتى حنا نحطوا لا بيير ديالنا في ليديفيس ونشاركوا ونحطوا يدينا حتى حنايا، اللي هو واحد الطريقه تحفيزيه تشجيعيه واللي مفتوحه للعديد، يعني ولكاع الناس. اليوم تكون ما حد عندك ودنين وحاسه تسمع، تقدر تسمع البودكاست بو امبورط لو جونغ اللي انت ديالك ولا اللي ايدونتيفي ليه. دونك فوالا، انا بالنسبه لي المهم هو اننا نديستانغيو ان حنا ماشي ما عندناش واحد لو دور اللي هو اللي هو ميليتون، اللي هو زعما دون اون فورم دو تنديد واقتراحات قوانين ولا واحد لا بريسيون ولا لوبين على الغوفرنمون. لا، حنايا كنعتقدوا ان هذا الشيء خصو يكون ومهم يكون، وكاينين الناس اللي كيديروه، وكنتمنى يكونوا الناس اخرين يزيدوا في هذه القوه. غير حنا الدور ديالنا هو اننا ناجيو مع الناس، نقيسوا عامه الشباب، ويكون تكون قادات مصدر الهام وتخليهم يثقوا هما في الافكار ديالهم، وخصوصا الفتيات النساء اللي بحكم العديد من العوامل سوسيو ثقافيه تاريخيه دينيه الى اخره اليوم ربما باقين خصهم يحتلوا مناصب كثر ويزعموا يطمحوا اكثر. Ok, donc كتبت des questions en ordre un peu dispersé. كاينش فريمون شي لينيكون، كاينش ان فيل كوندكتور. مي بغيت نسولك على مثلا لا موتيفاسيون باش تكملي. بون لي لاحظت انا في المغرب كاينه واحد القضيه، كاين بزاف ديال لي بودكاست فيهم شويه ديال لي زيبيزود malheureusement, و j'espère que حنا مثلا اون كونتينيو. مي شنو هي لا موتيف؟ بون انا عارف une partie de la réponse c'est que c'est pas vraiment une activité rémunérée في العالم كامل. je pense c'est pas قليل اللي كيتخلص à partir de son podcast من غير في امريكان. je pense c'est plus développé تما. so la motivation de continuer منين كتجيك؟ واش فكرتي تحبسي اتسيتيرا؟ لا ما فكرتش نحبس، انا عاد مفكره نزيد. وي كما قلتي من الاول الهدف ما كانش مادي، بالعكس انا زعما الفلوس كنجيبهم من جهه اخرى من خدمتي، وكان ايبارني باش نحاول نحط في البودكاست، كسوا باش نشري الماتيريال، كسوا باش فاش كنكون في المغرب نسافر ونتلاقى مع القادات اللي كنستجواب. دونك فوالا، بالعكس كنخسر فيه فلوس اكثر ما حد الان ما مدخل والو. والهدف كما قلتي كما هضرنا عليه قبيله هو هذا المبتغى انه الناس يستافدوا، واننا نحاولوا حتى حنا نشاركوا في تطوير بعض العقليات، انه يكونوا اكثر ديال النساء زعمات وقادات، انه نقدروا بشويه بشويه يكون واحد التغيير ايجابي في المجتمع ديالنا. بيان سور على قد ما على حساب شنو خدينا. وكما قلت لك انا الا بغينا نمشيو من منطلق شخصي، عندي هذا الالمام بانتاج المحتوى، بالابداع، بالثقافه. وكنت سي سيتي فقط دات جو بونس كو كان غيكون مشروع اخر. ديجا كان اونوريون
اللي هضرنا قبل على رحله. دونك ديما عندي هذاك الرغبه في انني نخرج شي حاجه دو كرياتيف، نكتب، نساعد، نشوف مع الأصدقاء اللي كيديروا الأفلام شنو نقدر نعاون في الإنتاج، نعاود نشوف معاهم الصور. دونك كاين هذا الاهتمام هذا، وزاد مشبع بهذه الأفكار ديال التضامن، ديال إعطاء فرص. جاوتا هما خلاوني نفكر في قادات. والحاجه اللي كتخليني انني نكمل كما قلتي، كنت من الاول عارفه برا البودكاست باقي في المغرب يلاه كيتطور. دونك اللي عاوني هو انني بروغراميت على قبل تقريبا 6 الحلقات قبل ما نبدا نوزع. دونك كنت ديجا مسجلاهم، كنحاول ناخذ لافونس. اللي جات الكورونا خربقات لي شويه البلانات حيت كيعجبني اوسي نتلاقى مع الناس. دونك كان بالنسبه ليا مهم انني نسجل وكنتلاقى ناس. كان اوسي عندي الرغبه القصه، كنت كنتسائل واش ندخل المغرب دابا مازال. وكانت بواحد الطريقه كانت كيسمح لي انني ندير حتى انا لو ريزو ديالي في المغرب، نتعلم التجارب النساء اللي دخلوا. مع كورونا كنت اضطريت انني نسجل ا ديستانس. دونك فوالا. دونك هي مزيانه وخايبه حيت ما كتلاقاش الناس، سي با الميم رابور، ماشي نفس العلاقه اللي غادي تبني معاهم، سي با ديريكت. و ان ميم طون كتسهل شويه المأموريه، بعدا الطريق والفلوس ديال الترونسبور ما كاينينش. وي دونك سيتي اوسي بلو فاسيل دونغوجيستري. بون لي ديكالاج هورير. وي مي حد الان باقي ما سجلتش مع شي واحد في ميريكان، هذا هو الاول. وي دونك ما بين المغرب وفرنسا ما كاينش فرق بزاف، كوا ساعه دغيا كنلقاو الوقت. دونك هذه خلاتني انني بعدا ديجا من الاول تعطيني واحد لا لونسي، واحد الدفعه باش نبدا. من بعد الكونفينمون كما قلت لك ما كانش ديما ساهل، دونك درت واحد لو ديكالاج، سورتو كو بدينا مشروع جديد من غير البودكاست، ولينا كنديروا ورشات، دونك دي زاتوليي اللي متعلقين بلوس في لا ترانسميسيون ديال دي كومبيتونس بريسيز حول مواضيع بالضبط، عكس البودكاست اللي كيكون حول خبرات حياه. والحاجه اللي فريمون اوسي مشجعاني ومعاوناني اليوم هو انني ما بقيتش بوحدي. كاين اليوم جوج ديال القادات اللي التحقوا بيا، ساميه مخالد ويسرى بطاحي، اللي كل وحده فوالا حتى هي كتجيب الخبره ديالها والتجربه ديالها، وعندنا فريمون شخصيات مختلفه وتجارب مختلفه. ساميه جايه من العالم ديال الهندسه، يسرى شيرشوز دونك باحثه في الميكرو الكترونيك. دونك غير باش نقول لك زعما فريمون جينا من دي سفير مختلفين، وهذا الشيء كيعطينا قوه وكنحاولوا نساندوا بعضياتنا. دونك يسرى وساميه، يسرى هي اللي دابا مكلفه بلو ديفلوبمون ديال لي زاتوليي، وساميه كتعاوني على لا استراتيجي جلوبال و لا كومونيكاسيون ديال لو بروجي. دونك فوالا. سامية كانت معايا في ليكول، ماشي بون دونك انت فونداسيون مهندس. واحدة أخرى. وي قرات في لهنا It's been a while. Ouais. ساليت في 2014. Ok. Le choix de la langue, c'était un choix. كيفاش جا c'est bon انا كنشوفها comme une envie de connecter مع الناس à travers la langue maternelle. bon هذه je pense تكون بالنسبه لي لا ريزون باش دير شي بودكاست بالدارجه تكون هي هذه. مي سيتي كوا لا باز بور تو؟ شنو كتعني لك الدارجه؟ لغتي هويتي، شحال من حاجه كما قلت لك في الاول. ولا القضيه ديال فرانكو دارجه فون حيت ديجا شوي رياليزم، ما كنعرف انه ماشي كلشي مرتاح بالدارجه هذه، خصنا نتقبلوها انه المغرب مجتمع فيه العديد من اللغات والعديد من الطبقات والعديد ولا من طرق التفكير. وكاين الناس اللي كيفضلوا انهم يكونوا مرتاحين
بالفرنساويه. دونك انا ما بغيتش انهم القادات اللي كنستقبل ما يحسوش بالراحه. الهدف هو انهم يكونوا سبونتاني، يهضروا كما براحتهم. خرجت لهم كلمه اسمحي لي، بالدارجه. نعم. كنت باغي نقول واحد الحاجه بس نسيت. مم. بين قوسين، لي زيبيزود لايف كانوا عجبوني بزاف، سورتو مع فاطمه حال. مم. سيتي كول في الريستو ديالها. بون Ouais. دو لا بارونتيز. Non, elle est géniale. عندها قصة vraiment واو. سي انسبيرون صراحه. يعني مكافحة، وكيفاش تخيلات ديك الساعة ما كان لا كراود فاندين لا والو أنها تبيع الماكلة قبل ما تحل الريستورون. Ouais, c'est génial. ومشروع كبير. surtout il faut le mettre dans le contexte. كيفاش قدرات وهي بولادها تقرا وتزيد دبلوم على دبلوم وتفيق مع 4 الصباح. انا جو سي با واش هي واحد اللقطه عاودات ليا فاش كانت في الصباح خصها تخرج بكري باش تمشي تخدم قبل لافاك، كتبكي في الدوش ومتخيله انا ولادها ما كيسمعوهاش. وي عقلت. فريمون جو بونس كو من اللحظات اللي اثروا فيا بزاف وي في اللقاءات اللي درت. مي باش نرجعوا للقضيه نديرو ديال شويه ديال الدارجه. لا بروموسيون. او سيروا اسمعوا سيروا دابا، اسمعوا هذيك الحلقه خليو وحدين البودكاست اخرين. ديالي سيروا اسمعوا. نو سمعوا كل شيء. هذا هو لافونتاج ديال البودكاست، هو انه تقدر تسمعوا وانت كدير حاجه اخرى. يعني ما حدك في الترونسبور، ما حدك كدير سبور، راه عندك بزاف ديال الامكانيات انك تسمع وتريح عينيك. دونك هذه القضيه مزيانه في البودكاست. كما قلت لك بون انا بالنسبه لي اللغه كاينه اهميه اننا نهضروا بالدارجه، حيت هي اللغه الام وهي اللغه اللي انا مرتاحه فيها. وكما قلت لك في الاول فوالا انا بالنسبه لي انا خرجت من تعليم مغربي حكومي وهذا مفخره، و بيان سور سا بلان دو بوين نيجاتيف وكاين ما يتكريتيكا وخصنا نحسنوه وموضوع التعليم واللي بغيتي. ولكن ما معناهاش انني ما انا بالنسبه لي مهم انه تكون واحد ليدونتيفيكاسيون ما بين الناس اللي كيسمعوا والناس اللي كيهضروا وانا كبودكاستريس. يعني فاش لو شوا ديال الدارجه ديجا انا كنفتخر بهويتي، وكنسمح ان هذه الكلمات تسمع من طرف بزاف د الناس اللي روندر اكسيسيبل هذا لو ديسكور، يكون مسموع يكون مفهوم ويوصل لمن باغي يوصل. لانه كاين بزاف الا بغينا نشوفوا ديال لي زيفينمون في المغرب، وكاين بزاف ديال الجمعيات مهنيه كتحاول تطور الطاقات، كتحاول مي كاين بزاف اللي مالغري لي بون انتونسيون اللي كيكونوا الهدف ديالهم انهم يكونوا بيانفيونط وانهم يحاولوا فريمون يعطيو وقتهم، ولكن غير لو شوا ديال اللغه راه كيكون كليفون. فاش كدير شي حاجه غير بالفرنسي ولا كتعيط غير لواحد الفئه ديال النساء كاينين النساء اللي ما غيزعموش يتقيدوا في دوك الجمعيات ولا ما يشوفوا غير هاد ليفينمون مديور في هاد لوطيل فلان فلاني، ما غاديش ما غادخلش ليه. غيبان لها بوتيتر انستغرام ها هو وصلها انها وصلتها لا كومونيكاسيون، مي كيبان لها داك المكان بوتيتر اتور ما غتحسش براحتها فيه. دونك حنا ماشي الهدف ديالنا هو نخلقوا واحد الحيز مسدود. الهدف هو بالعكس توصل هذه الكلمه لكل الناس بلا ما نحرجوا اوسي الناس اللي كنعيطوا لهم انهم القادات اللي كنستوجبوا. دونك كنخليو الناس يهضروا براحتهم. انا كنحط الاسئله ديالي بقدر المستطاع بالدارجه، كنعاود الا كانت شي حاجه شي كونسيبت اللي نقدروا نعاودوا نديفلوبيوه ويكون فوالا يكون يوصل للجميع، وخاصه الناس اللي محتاجين هذه الانواع ديال الرسائل. اوكي. و شنو واش عندك شي وجهة نظر على واش الدارجة خاصها تكون لونغ دونسينيومون ولا بون هادشي بدا مع الموفمون نايضة ودابا ben je pense بحال داك لو موفمون اي arrivé لواحد لو بوين دو ماتوريتي، بحال كانت واحد بحال هادي سي اون دوزيام فاغ الا بغينا نقولوا.
بون كنشوفوا ولاو بزاف ديال لي ميديا كيخدموا الدارجه وداك الشيء. واش حنا غاديين باش تولي عندنا اون لونغ entre guillemets nationale اللي هي الدارجه؟ واش tu باسكو penses اللغه الدارجه راه فارضه ذاتها، زعما هي اللغه الشفويه اللي كنهضروا بها كاملين. ما غنتسناوش انه يكون عندها واحد لو ستاتيو باش عاد تبدا كتهضر. كيما الشلحه راه كانت ديما وبقى وغادي تبقى. Après, effectivement, il y a des débats, il y a كاين كل انا زعما ما في الحقيقه ما عنديش وجهه نظر فاهم على هذا الموضوع. كنظن انها لغه تامه كامله مكموله زوينه كتعبر على بزاف د الحوايج، سورتو واحد الحموله ثقافيه. فاش كنهضر في الدارجه مع واحد كيفهم الدارجه ولا مع وحده كتفهم الدارجه كنقدر ندوز شحال من حاجه اللي ما غدوش بلغه اخرى، وهذه متعلقه زعما مساله ثقافيه، متعلقه بشحال من حوايج دي ريفيرونس اللي عندنا انصامبل. عرفتي هذا السؤال بالضبط الا بغيتي تعمق فيه انا تكون سمعتي البودكاست ديالو مع يوسف ديال التجربه ايضا، كنصحك انك تجاوب انس السدراتي اللي هو من المؤسسين دونك ديال ويكيبيديا بالدارجه، اللي كنظن بحكم المامه بالموضوع غيكون عنده واحد وجهه نظر انتريسونت. مي سي فري كو اليوم الدارجه عندها بزاف د الاشكاليات، وحنا هاد الساعه باقي بروجي كونفيدونسيال ما خدامين على واحد البيتي بروجي انصامبل. ما كرهناش نسمعوا ونوصلوا للدارجه الناس اخرين متواجدين في دول عربيه اخرى، ولكن كنلقاو مشكل ديال الترجمه حقيقي. واخا كان نوتامون في الكتابه فاش كدير ترانسكريبشن مثلا بودكاست بالدارجه كنحاولوا نوصلوه مع كلشي ما كيتفهمش كيفاش غتكتب كيفاش غتقرا. دونك كنلقاو بعض الاشكاليات لانها فوالا كما قلتي لغه ماشي رسميه ما عندهاش نفس واحد دي ريغل اللي مقبولين من عند كلشي واللي كيسمحوا انهم يكونوا اللي غيكون مزيان هو بنادم بعدا يكون فرحان باللغه ديالو. سا سخي بوين دو زعما الا وصلنا لا شوز ا شونجي. جو بونس كو اليوم راه كاين الناس مرتاحين مع الدارجه بالنسبه دو بلوس ان بلوس. وي اوكي. كنت شفت واحد بون ما عرفتش بون ندير شويه ديال لا بروفوكاسيون ولكن ماشي بزاف باقي كم الصباح. انا ما قلتش لي جاي الامتحان، قلت لي غير نديرو بودكاست غير تحتو صدقنا من الاول. السؤال الاول السؤال الثاني السؤال الثالث. بون كنت سمعتها في واحد البودكاست ديالك واحد الانفيتي قالت كوم كوا ماشي كاع داكشي اللي كاين سور انترنت اي فالابل و زعما خاصنا نمشيو كيفاش نعبر عليها مزيان كاين محتوى هادف ومحتوى لا علاقه وكاين التفاهه بزاف وما كرهناش واش زعما يتنقى يوتيوب من داكشي كامل مثلا. واش جاتني انا هاد القضيه فيها شويه ديال الوصايه على بنادم و من هادشي ما زعما من هادشي يقدروا يجيو دي ديريف اوتوريتير وداكشي وحنا عارفين زعما لو فاشيزم تبنى على بحال دي زيدي بحال هكا. واش انت متفقه مع هذا الطرح هذا؟ عرفت اين حلقه بالضبط. والموضوع اللي هضرتي هي كانت حتى هي ما اقترحتش زعما حل تام، قالت ما كرهاتش يكون واحد التقنين لانه كاين بعض المره واحد الكميه ديال المحتويات اللي ربما عندها اهداف ماشي ديما ايجابيه. وزعما احنا عارفين الانترنت راه سا اوسي بروفيتي الارهابيين، سمح لهم انهم يركروتيو وانهم يفشيو دي فيديو دو فيولونس انكرويابل.
دونك هذه من انواع استعمالات سلبيه لحريه التعبير في الشبكه العنكبوتيه. نايس. مي جو بونس دابا سمايلي. مثلا التلفازه من الاول زعما جو بونس راه كاين دو توت مانيير واحد الاختيارات اللي مديورين، يعني ماشي اي فيلم كيدوز في التلفازه، كاين واحد لا بروغراماسيون اللي كدار. اليوم مع يوتيوب ما عندكش هذيك لانستانس بوتيتر تكون ابوني ا دي شين، ولكن باش تقول فوالا راه فاش كيكون عندك ولد صغير ما عندوش 18 عام ولا بنت صغيره ما عندهاش 18 عام، كيفاش هي غادي تكون الاختيار ديال هاد لي شين اللي غتتبع. يعني ربما الرقابه ما غتجيش من الدوله، ولكن تقدر تجي من الاباء في هذا الشكل هذا. ولكن بالنسبه لعامه الناس كيبقى السؤال هو شكون اللي غيدير هاد لا سيليكسيون، شكون اللي غيختار، شكون اللي عنده الحق وباي حق غيختار، شكون اللي عنده الحق انه ينتج محتوى ولا ما ينتجوش، انه ينشروا وما ينشروش، انه يوصل للناس ما يوصلهمش. وعلى انا بالنسبه لي مثلا علاش مثلا في الراديو في كما قلنا في التلفازه كاين عندنا دي انستانس تيير ديالنا، دي انستانس دو ريغولاسيون ولا كنسميهم دي تيير دو كونفيونس اللي غادي يراقبوا واش لي ميساج مثلا اللي كيدوزوا في التلفازه ما كيبروفوكيوش، ما كيكونش فيهم واحد النوع من العنصريه، ما كيكونش عمليات خدش للحياه. ما عرفتش واش انترنت غادي يكون هاد التقنين هذا. يوتيوب راه كيديروا تقنين سي عندهم لي جايد لاينز ديالهم و راه كيديروهم. ما اللي ديرونجاني واحد شويه سي كانت كتهضر بحال قلتي يوتيوب سي مؤسسه ديال الدوله، وراه حنا دافعي الضرائب هما اللي كيخدموا يوتيوب، وعندنا الحق نحيدوا اللي بغينا من يوتيوب، الوغ كو سي ان اسباس كومان و سي انا هاد القضيه ديال الضريبه لا ماشي هادشي كنقولوا انا سي اه زعما ما خاصناش نهضروا على يوتيوب ولا فيسبوك ولا سي دي سوسيتي بريفي دوز، bien زعما sûr ما mais تقدرش تدوي mais ça عليهم pose la بحال question de l'éthique. وي مي ما عرفتش انا واش المشكل عندي انا، حيت فاش كنسمع هاد القضيه ديال خاصنا نحيدوا شي حاجه كنتفكر الفاشيزم كيجيني هذا الريفلكس في دماغي. سي وواحد القضيه ديال حنايا راه احسن من الاخرين شويه، ولا Ouais, لو بو فهمتك. ديالنا احسن من ديال بزاف ديال الناس. سي المهم انا عندي مشكل مع القضيه مي بون Bah, je pense que bon déjà هاد القضيه ماشي انا اللي قلتها زعما. وي نو نو سي ثانيا كنتفهم شنو قالت، لان كنتفهم انه يقدر بعض المحتويات توضع مشاكل اخلاقيه، وانا مثلا ما نبغيش نشوفها انا لا قدام الوالدين ديالي، لا اذا كانوا عندي شنو اطفال ما نبغيهمش يشوفوها. كاين واحد النوع من تقدر تحمي انت الداخل ديالك والناس اللي قراب ليك. ما دابا باش تجي تقول كما قلتي انا كنظن ان هذا الشيء ما خصوش يكون وبالتالي خصو يطبق على المجتمع كامل، كتوضع اشكاليه. ولكن حنا كمجتمع الا قررنا انه تكون واحد المؤسسه اللي غادي نكونوا فيها حنايا كاملين ممثلين بلي كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل بافكار ايديولوجيات مختلفه، هذيك المؤسسه اللي غنسميوها فوالا تيير دو كونفيونس اكس، كنديروا فيها الثقه وكنقولها انت المهمه ديالك هو انه ديري شويه ديال القانون وشويه ديال لوردر في هذه الفوضى هذه اللي هذا. انا في نظري زعما تقدر تكون هذه وسيله من الوسائل باش نحاولوا شويه on se retrouve parce que la quantité elle est incroyable et la qualité peut-être pas forcément mais باش نقول انا داكشي اللي كنشوفه هو اللي كاليتاتيف وداكشي اللي كتشوفه انت ماشي كاليتاتيف، هذه ما عندها حتى معنى. ربما دابا مع التطور التكنولوجي وكل شيء تقدر تكون كاع هاد لانستانس
pourquoi mais bon, ça pose aussi d'autres questions. Pourquoi ça serait pas une intelligence artificielle, tu vois, ou des choses comme ça. Mais c'est très complexe. Oui. خصنا نخدموا على مشروع قانون ياخذ بزاف ديال التفكير وبزاف د السنوات. نايس. بون وي واحد القضيه اخرى بون كنعتذر ما كانش واحد بون داكشي مخربق واحد شويه مي راك فهمتي. كيجيني واحد بون الى si on considère que هذاك المحتوى ديالك الى فيمينيست ولا الى بور لا كوز فيمينين واش ما كتشوفيش باللي المشكل في لا كونديسيون فيمينين في المغرب هو على باز لي فام كونتريبيو بزاف في المشكل ديال l'émancipation est bloquée aussi par les femmes je trouve في الطريقه باش كيترباو البنات Bien sûr. الصغار Ouais, زعما بحال كلشي كيقول لك d'origine de la misogynie هما الرجال مي كاين واحد عارف لابار شكون كلشي. Je pense que زعما ماشي فهمتي ليدي زعما فاش كنفكروا في لا ميزوجيني كتجينا نيشان زعما الفكره اللي كتجينا هما الرجال اللي تسببوا في القهر ديال العيالات اكسترا مي كاينه واحد لابار امبورطونت كي امبوتي كي زعما اللي جايه من لي فام elles-mêmes. Oui, sans doute كما قلتها في التربيه في لي بروجيكسيون في الضغط اللي كيديروه الامهات على البنات كيفاش يحاولوا يربيو الولاد بطريقه مختلفه على البنات شنو كنطمحوا للنساء وشنو كنطمحوا للولاد هذه ما فيها شك ومره اخرى راه ما كايناش غير في المغرب راه شحال انا اليوم عايشه في فرنسا نقدر نقول لك انا شحال من فكره اللي كتبان مترسخه كتبان لينا تقليديه كتبان لينا كاينه غير في المغرب في الاخر كتلقاها حتى في مجتمعات أوروبية غربية اللي كتنداد بقيام فوالا البروغري زعما وي دونك باش نجاوب السؤال ديالك بيان سور النساء هما يقدروا يكونوا ميزوجين وكيقدروا يكونوا كيدوزوا هاد الافكار وشي واخا زعما مثلا انا ولا ناس اخرين غادي نحاولوا نديروا هاد ليفور دو ديكونستروير شحال من حاجه تربينا بها كسوا في العائله كسوا داكشي اللي شفناه في التلفازه باش كنا صغار كسوا في المجتمع ككل راه كاين بزاف ديال الطبقات رسوبيه اللي عندنا واللي ورثناها وكتكبر كتقرا كدير مجهود كيقدر يكونوا عندك دوطخ فورم دانفلونس انا بعدا كنعتبر انني تربيت في جو اللي كيتاقب في المراه وانها تكون قاده دونك جي سيت شانس مي كنعرف انه ماشي كاع الناس كانت عندهم نفس هاد لو تيران فافورابل لهاد الافكار واش هادشي كامل وكدير داك المجهود انك تحاول ديكونستروي سيغتين شوز وماشي سهل كل نهار انه في طريقه التصرف شي حوايج اللي كديرهم بطريقه سبونتاني بعض المرات كتجي كتحل شي فعل درتيه ولا شي كلمه قلتيها وكتقول نو مي اتون هاد سي اون موفيز بلاغ هادشي اللي قلت راه سي با دو تو سي با دو تو فيمينيست سي با دو تو ايغاليتير دونك وي كيتطلب مجهود كبير انك توعى بالتصرفات ديالك وشنو كتقول وليش كتطمح باش تحاول تصفيه وتقول لا من حقي انني مثلا ناخذ مثال من حقي انني نطلب هذا لو بوست لانني عندي الكفاءات وعندي لي كومبيتونس
ما نخافش لو فات انني ربما نترددت 100 مره وانني ما نطلبش هذا لو سالير اللي كنستحقه، ربما هو متعلق بانه عندي الطابو ديال الفلوس، انه ما تربيتش على هذا الشيء، انا ما تربيتش انني نعرف نمشي ندافع ونكون في واحد لا فورم دو كومبيتيتيفيتي تاع انا. دونك ماشي ديما سهل انك ديما تجيب هذا الشيء للبال. حاولت نعطيك شويه شي مثال اللي متعلق اكثر بالميدان البروفيسيونيل، حيت عارفك بعض المرات كاينين شي امثله اللي يقدروا اللي ربما فوالا ما يهضروش ne soient pas parlant pour des situations. C'est ça, donc انا ما كنفهمش كلشي زعما c'est très difficile la position اللي شي واحد زعما شي واحد على برا دو ما تكونش مرا تفهم certaines choses certains codes و c'est ça. واحد القضيه اللي كتعجبني بزاف في هذا البروجي قادات سي كو سي بحال قلتي البودكاست سي جوست اون بارتي و يا اوسي لي زاتيليي وداك الشيء. واش شنو هما لي زاتيليي اللي جايين و ما شفت كوم كوا كاينين بزاف ديال لي زاتيليي جايين دابا كيفاش اون ستركتور هذا الشيء؟ هو الورشات بداو في الحجر الصحي، يعني ما كناش مفكرين اننا غادي يكونوا على كل عام، مي بعد دو تيست اللي درنا في الحجر الصحي واحد حاول زعما كيفاش تخدم على الابداع ديالك في ديك الفتره اللي عشنا، سورتو في الاول ما كناش عارفين كيفاش نتعاملوا مع الوضع، ومن بعد بدينا كنهتموا بمواضيع متعلقه بالعمل والوسط المهني. ودوك لي تيست كاملين اللي درنا فاش كنا كنصيفطوا لي كيسيونير ساتيسفاكسيون للمشاركين والمشاركات عجبهم الحال بزاف، وقلنا عافاكو ما تحبسوش كملوا، محتاجين الورشات بحال هادو اللي كنجيو فيهم كيما حنا كنتلاقاو مع ناس اللي ربما ما كانش عندنا فرص اننا نتلاقاوهم في دوطخ في الحياه العاديه ديالنا، من المغرب اللي عايشين في الخارج كاملين مغاربه، كنجيو كنهضروا بالدارجه وكنفهموا حوايج كيدوزو لنا بلا داك طريقه التلقين اللي كتكون شويه توب داون، واستاذ كيجي وكيعطيك الدروس وخصك تقيد وتحفظ. هنا فريمون كنديروا دي زاتولي انتراكتيف اللي كلشي كيشارك فيهم، اللي كنديروا دي شوز براتيك، و ان ميم طون كتكون نقاش حوار، وكنامنوا بهذا حتى لو بير مونتورين، يعني واحد يقدر يكون عنده نفس العمر كنت ما تقدر تعلم منه شي حوايج الا عرفتي تسمع، ولا كان شي واحد اللي كيسير كيطرح الاسئله اللي خصها تطرح. دونك ابخي هاد التجربه اللي دازت على ما يرام وهكا كما تعرفت كما قلت لك على يسرا وساميه اللي اقترحوا لها العوين ديالهم، حيت ربما بلا بهم ما كنتش نقدر ندير اي لو بودكاست اي لي زاتوليي اي كونتينيو الديفلوبمون دو لا بلاتفورم. دونك قلنا اوكي علاش ما نديروهمش العام كامل. دونك اش كنديروا اون سيري سي كنخدموا على موضوع محدد. مثلا دابا الان دايرين اون سيري حول لي سوجي المواضيع المتعلقه بلا كارير والتطوير المهني، وحول تيبيكمون الموضوع ديال التوازن بين العمل المهني، الحياه المهنيه والحياه الشخصيه، اللي هو موضوع بالنسبه للنساء اشكالي بزاف. دونك فوالا كنحاولوا نطرقوا لهاد المواضيع اللي ربما ما عندناش ديما الفرصه اننا نهضروا عليها، وكناخذوا هذا الموضوع الكبير وكنفصلوه اون سيسيون، يعني بزاف د الورشات، 5 د الورشات باش نغطيوه اترافير بزاف ديال لي زونغل من جوانب مختلفه. يعني مثلا غادي نطرقوا في الحصه الاولى درنا حول ليكيليبر في برو في بيرسو، كيفاش تدبر، كيفاش كومون جيري سا شارج مونتال. لا شارج مونتال هي فاش كتكون مثلا مره في الخدمه وكتفكر ناري خصني نصايب العشاء، ناري فوق، وفاش كتكون في الدار كتفكر في الخدمه. دونك هذاك التوتر اللي كينتج من على هادشي كيفاش تقدر تدبرو. دونك درنا البروميير اتوليي مع la Open Heart Academy, donc une professionnelle experte في الميدان تاع le Theta Healing، ودرنا une séance de méditation.
من بعد غادي نحاولوا نغطيو الموضوع أيضًا من طريق التقنيات ديال la gestion du temps كيفاش تقدر شنو هما les مم. outils اللي تقدر تستعمل مع une consultante digital. غنتطرقوا أيضًا للموضوع عن طريق la voie عن طريق l'approche juridique يعني شنو هي اليوم في المغرب concrètement القوانين اللي ربما كتساعد النساء باش تعرفوا كيفاش يقدروا يديروا لوغ بروجي فاميليا ديال لا فامي شنو كاين اسكو عندنا الحق في العطله ديال الاب الى تزاد شي طفل مم. دونك كونجي باترنيتي نحاولوا نجاوبوا على هاد الاسئله كاملين اللي كيطرحوا في الجانب الحقوقي ونديروا مقارنه مع دول اخرين. غنطرقوا الموضوع ايضا مع الجانب ديال كيفاش في الخدمه تخرج اون كيلكو سورت دو لانفيزيبل وتعرف بخدمتك وتحاول تهضر على خدمتك لانه ماشي من السهل ديما انك تفالوريزيها وانك تفرض راسك في الخدمه واخا تكون كدير خدمه مزيانه بارفوا يفو اوسي سافوار افوار هادوك لي كود السياسيه وسط الخدمه باش حتى النساء نعطيوهم ثقه في ذاتهم باش يطوروا المكان ديالهم في الخدمه ديالهم. فوالا وكاينين ورشات اخرين حول مواضيع اخرى متعلقه بالصحه النفسيه متعلقه بتطوير ربما مقاولات دونك هادشي باقي غيجي في الطريق في الشهور الماجيه دونك ما تزابيوش. لا بقاو stay tuned. اوكي دونك صافي ساعة دابا تقريبا باش كنهضروا. يس سيتي ان بليزير. دو ميم. شكرا حيت شكرا التواضع ديالك. Voilà, frère. Merci à toi aussi pour ton temps et tes questions. و بون انا جاتني زعما السميه ديال قدات جاتني سي فريمون بيان تروفي حيت الحاجه اللي كتجيني في دماغي فاش كنسمعها سي ديك كاين ديما واحد لا كاتيجوري ديال العيالات اللي كيكونوا هازين واحد لا فامي في المغرب زعما كنتفكر ديما هاد القضيه هادي سي هاد الجوج قاده وهاد لا كاتيجوري دو بيرسون سون فريمون ليي بالنسبه ليا اي سي bien trouvé comme nom ou bon bonne continuation. شكرا إلياس استمتع. غادي نحبس l'enregistrement. Ça marche.